بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. توا هذا الصوت المحرك اللي وريته لكم في السؤال المرة الأولى اللي كان فيه الحس قوي، صوت قوي. السؤال نتاعي كون الصوت هذا وين موجود ومناش. وتوا نحينا منه الكروات اللي هي اللي تدور الانترنتير اللي هي السبتة. اولا كي نحينا السبتة نلقوها ساعة مقطعة على زوز ليشة هذه حاجة وزيد نلقاو الكوندور هذا هو اللي عامل مشكلة. الكوندور هذا هو عامل مشكلة. توا غير ركبناها خدمناها احنا بلاش كروات، ما عادش فما الصوت هذاك اللي سمعتوه المرة الأولى. وتوا باش وزدنا حنا الكوندور نلقوا فيه الحس هذا اسمه الحس. اسمه معناتها هذايا فيه الرولمان نتاعو، يعني الرولمان بلي يقولوه يسموه فيه صوت. هذايا المشكل اللي كان في الصوت اللي سمعته لكم المرة الأولى في السؤال. اسمه يعني باش الإنسان يفهم شنو اللي باش يعمل لازم مراحل يمشي مراحل مع الصوت اللي عنده في سيارته. إذا كان هو شك في الصوت إنه هو من جهة الشان، جهة الكروة أو جهة الكروة شان أو جهة الكروة العادية اللي هي السبتة أو السبتة المسنة، لازم يفك السبتة هي هذه الأولى، هي العادية اللي هي مش متاع المحرك. السبتة العادية اللي هي متاع المولد، متاع الكهرباء، متاع الشارج، هذه متاع الانترنتير. هذه يفكها ويخدم بلاش. إذا كان خدم بلاش معناتها الصوت محصور في 4 قطايع اللي هما يركبوا في الكروة، اللي هما عندنا الترناتير، بومب اسيستي، كليماتيزير، وبومب وتوندر اللي هما مولد الكهرباء هذايا والمحرك نتاع المكيف ويضخط الديريكسيون ولا اللي هو التوندر هذايا نتاع الكروة. هذا ما يبدو محصور فيهم الصوت. وقتها الإنسان يولي يشوف يعني بالقطعة يحاول كل مرة يغير قطعة لين يوصل للديفو. أول ما يبدأ بالتوندر اللي هو أرخص حاجة وأسهل حاجة، يبدأ به. إذا كان يطلع الديفو فيه هو نرتاح، ما كانش بعد يمشي يمر للانترنتير، وبعد يمر للاسيستي، وبعد يمر للرولمان تاع المكيف. هيك مراحل الإنسان يشوف. معناتها ما دام نحينا السبتة العادية، الكروة العادية، والصوت نحى معناتها مش من الشان، مش من كروة الشان. توا باش نبدلوا لها التوندر ونبدلوا لها السبتة ونشوف نبدلوا لها التوندر والكروة. هو سألني مول السيارة يعني سؤال معقول، يمكن فما ناس ما تعرفوش. قال لي كيش عرفت انت اللي هو التوندر ما عادش يصلح؟ ها يعني سمعت الصوت. اسمع هنا، نسمع الصوت هنا، تحط صبعك هنا والدورة كان هي تدور. اسمع هذا الصوت. كي نحطه توا جديدة اسمع حد شيء ما عاد فهم شيء. هذه طبعا تصور انت يعني يبدا في هذه يبدا في دورة 1000 دورة في الدقيقة ولا 2000 ولا 3000 دورة في الدقيقة. شنو الصوت نتاعو؟ يعمل صوت يعني غير عادي. أو بعد ما عرفنا الصوت منين، بعد ما عرفنا الصوت منين طبعا من التوندر ومن الكروة اللي هي كانت مقطعة. هذه السبتة شوفها كانت مقطعة، هي اللي عاملة الصوت مع التوندر هذاك اللي كان الرولمان نتاعو. جبنا توا سبتة جديدة اللي هي كروة جديدة هذه، وجبنا توندر اللي هو الرولمان، هذا الرولمان بلي جديد، وباش نركبوهم ونجربوها. باش نركبوا الجديد. في شيء سهل يعني بولونا مفتاح 15
يتنحى ويركب سهل يعني ما في شيء. وفي نفس الوقت هو البنيه هذيك بتاع 15 لازم تعمل بها تركيب السبت. السبتة فيها اتجاه معين لازم تحطوه عليه، فيها فلاش لازم ديما الفلاش له المحرك يعني على اليمين. نهزو الطوندير هكاك الفوق، نهزوه بالمفتاح ونركبو الكروم تاعنا. سهلة يعني أي واحد ينجم يركبها، مش صعيبة. دور حط 4 أيام ولا 5 أيام ودور دورة كاملة بالعجلة. حط 5 أيام برك. ديما نثبتوا قبل ما نخدموا المحرك، نعمل دورة كاملة بالفيتاس أو بالمفتاح المحرك ولا بالمحرك ولا حاجة باش نثبتوا الكروم تاعنا الدور صحيح باش ما نتقطعش. باهي خدم. لا فيتاس خدم مرة خدم. دور حسي يكون نسمع فيه في الأول ما عادش موجود هذا، ولا كان حسي المحرك نفسه. إن شاء الله تستفادوا من العملية هذه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.